يا ناصر يا ناصر صل على النبي، هد من نفسك. فكي عني، مالي خلقك. ليش وش سويت لك؟ قلت لك مالي خلقك. طب اسمعني ناصر، تعال وليد انت حقك. امر ابوي، امر يا ابوي. شو السالفه يا ولدي؟ يا ابوي كل ما ابغى اطلع مكان تضاربني. ابغى اطلع وياه، ابغى اغير جو. يا ولدي ما تدري ان الله استوصف بالنساء خيرا؟ وقال بكتاب الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. صدق الله العظيم. قومي زهبي يا مرتشة، قومي. عافية ولدي. حاضر يا ابويا.